السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم جايبت لكم أحلى حل بس يجي عبالنا بيتزا، بس ما عبالنا نعجن، ما عبالنا نخمرها لوقت طويل، وما بدنا نعملها بالفرن، وبدنا طريقة سريعة. اليوم حنعمل العجينة السائلة بالمقلاة، عجينة تنعمل كلياتها بالملعقة من دون ما نضقر أبدا بإيدنا. حتطلع معنا النتيجة مبهرة، عجينة جدا رائعة متماسكة على بعضها، ما حتصدقوا إنها هيدي انعملت بلا فرن. تطلع معنا مثل الجاهزة، فيها قوام جدا رائع لأنه حنضيف عليها مكون حيغيرها تماما وحيعطيها قوام كتير حلو. ما حطول أكتر من هيك، خلونا دغري نبلش بهالوصفة الرائعة. أول شي بدنا نبدأ بتحضير العجينة السائلة. بيلزملنا 3 أكواب من الطحين أو الدقيق المنخول. بدنا نضيف عليهم ملعقة كبيرة من السكر، بالإضافة لملعقتين صغار من الخميرة الفورية. دايما بس نقيس الخميرة بالملاعق، ما بنخلي الملاعق مليانة مشان ما تتغير معنا المقادير. هلأ بنخلطهم مع بعضهم، وبدنا نضيف كوب ونصف من المي الدافية، يعني ما تكون كتير سخنة حتى ما تقتل الخميرة. وهلأ المكون الأساسي بهيدي العجينة هو اللبن الزبادي. بدنا نضيف نصف كوب من اللبن أو الزبادي، فعلا كتير حيفرق معنا عن الحليب. يعني بهالعجينة عنا بس اللبن والمي، ما عنا حليب. عن جد النتيجة جدا رائعة، هلأ حتشوفوا كيف حتفرق معنا. وبدنا نضيف عليهم كمان نصف كوب من الزيت النباتي، بالإضافة لرشة ملح. هلأ بدنا نخلط المكونات كلياتها مع بعضها بالملعقة. ما حيكون علينا أي عجن بالإيد، بس بالملعقة. وبدنا نحرك منيح، يعني لازم نخلطهم منيح مع بعضهم حتى هيك يندمجوا بشكل منيح ويعطونا قوام لين. ما تكون هيك كأنها عجينة فارطة، تكون هيك متماسكة على بعضها. لازم نعمل هيدي الحركة بالإيد لمدة دقيقة أو دقيقتين حتى تعطينا قوام لين، وما تكون العجينة مفرفطة، لازم تكون ماسكة على بعضها. آخر شي هيك رشة طحين خفيفة بتخلي العجينة من برا تمسك معنا وتكون أسهل إنه نشتغل فيها. شايفين كيف العجينة قوامها حلو؟ يعني صحيح هي سائلة بس مبينة اخدة قوام حلو ولين، يعني منا هيك رخوة أو منا متماسكة على بعضها. السر بهيدي الحركة، لازم نعمل هيدي الحركة بالملعقة حتى نحصل على قوام حلو. وهلأ بس نوصل لهيدا القوام بدنا نحضر صلصة البيتزا. ولبين ما نحضرها حغطي على العجينة حتى هيك شوية ترتاح وتبلش الخميرة بدها تشتغل، يعني 10 دقايق ما أكتر. ما حنضطر أبدا نخمرها ساعتين ولا لوقت طويل، بكفي 10 دقايق نخليها شوية ترتاح، تبلش تشتغل الخميرة شوي ودغري فينا نبلش شغل فيها. هلأ حنعمل صلصة بيتزا كتير سريعة. بيلزملنا ملعقتين كبار مليانين من معجون الطماطم. بدنا نضيف عليهم ملعقة كبيرة من الكاتشب، بالإضافة لربع ملعقة صغيرة من السكر، ربع ملعقة صغيرة فلفل أسود، نص ملعقة صغيرة توم بودرة، ونص ملعقة صغيرة بصل بودرة. وهلأ بإيدنا منضيف هيك رشة من الأوريجانو، منفركها شوي حتى تطلع ريحتها وطعمتها أقوى. منضيفها على النظر، بالإضافة لرشة الملح حسب الرغبة، شوية زيت زيتون. وهلأ علينا نضيف المي حتى نخلط المكونات. المي لازم تكون مغلية ساخنة مشان دغري تدوب المكونات مع بعضها. بيلزم لنا تقريبا نصف كوب حتى 3/4 كوب، يعني حتى انتو تحسوا القوام اللي بدكن اياه. كرمال هيك ما منضيفها دفعة واحدة، بنضيفها بالتدريج شوي شوي وبنخلط حتى ما تطلع معنا رخوة. لازم نحصل على هيدا القوام حتى نقدر نمده على البيتزا وما يكون رخو معنا. وهيك بنكون عملنا صلصة بديلة للبيتزا، فيكن تعملوها بس تكونوا مستعجلين، تخلص معنا بدقايق وعن جد الطعم كتير كتير طيبة. هلأ بنحطها على جنب وبدنا نرجع نشتغل بالعجينة. بدنا هلأ نحركها شوي حتى نفضيها من أي هوا جواتها، وبتصير جاهزة دغري إن نبلش فيها على المقلاية. على السباتولا او على الملعقة اللي عم نشتغل عليها بنحط شوية زيت، فبتصير العجينة دغري بتلم على بعضها وما بتعذبنا، بتصير دغري بتنشال وبتنحط على المقلاية وبتكون سهلة. كل ما كانت الملعقة عليها شوية زيت اكتر، كل ما قدرنا نشتغل بهيدي العجينة ونمدها بشكل اهين واريح. شايفين العجينة شو حلوة طالعة معنا؟ عن جد العجينة كتير كتير ناجحة وكتير حتعجبكم ان شاء الله. وانتو تذكروا دايما انه عم نعمل هيك عجينة ونحصل على نتيجة كتير طيبة من دون ما نعجن نتعذب. تعرفوا انتو بس نعجن بدنا نعجن 10 دقايق بايدنا وبدنا نتعذب فيها. هيدي العجينة من دون اي عجن وحتعطينا نتيجة كتير حلوة ان شاء الله.
والحلو كمان انه منكم مضطرين تخمروها ساعتين، دغري بتكون جاهزة معنا بعد 10 دقايق من انه نعملها. عن جد كتير نتيجة حلوة وسريعة. هلأ بالمقلاية، مقلاية غير لاصقة، بنحط شوية زيت وبدنا نبلش نحط العجينة حتى نعمل البيتزا. الكمية اللي عملتها بالفيديو بتعملنا 3 بيتزا بالمقلاية. يعني فيكن تقسموا الخليط العجينة اللي عملناه ل3 أقسام، وكل قسم تحطوه بالمقلاية. هلأ الملعقة بتكون من ورا هيك ممسوحة مسحة زيت حتى تتوزع معنا بسهولة العجينة. وأكيد كمان حأكتبلكن قياس المقلاية وكل المعلومات اللي بتحتاجوها بصندوق الوصف أسفل الفيديو، هيك بترجعوا له بس بدكن تطبقوا بسهولة، دغري بتطبق معكن. العجينة كتير سهلة انه تنمد معنا طالما ممسوحة الملاعقة طرفها بالزيت، دغري بتلاقوها عم تنمد معكن. اشتغلوا هيك شوي شوي على الجناب لحتى يتشكل عندكن شكل البيتزا وتكون اخدة الشكل اللي بدكن اياه. هلأ كمان حنعمل خطوة حتخلي البيتزا أطيب. بالعادة البيتزا السائلة بالمقلاية منحط الصلصة دغري عليها هي وهيك العجينة وبنتركن يستووا مع بعضن. هلأ ما حنعمل هيك، حنحطها على نار متوسطة. بدنا نسكر عليها، ضروري نسكر عليها حتى تستوي معنا، وبدنا نتركها تقريبا 5 دقايق حتى ينشف معنا الوجه من فوق. شايفين كيف نشف؟ هلأ هيك منصير منحط الصلصة من دون ما تختلط مع العجينة ومن دون ما تطلع جزء من العجينة مرطب عنا ومعجن. كتير بتطلع معنا نتيجة رائعة، كتير بتطلع حلوة، ما بتطلع العجينة معجنة أبدا، ومنحط الصلصة برياحة. هلأ منوزع الصلصة، شايفين قوامها شو حلو؟ كتير القوام حلو ناجح معنا، وصلصة هيك سريعة ما بتاخد معنا وقت أبدا. تقريبا ملعقتين كبار لكل بيتزا. وهلأ من بعدها منوزع الجبنة بالتساوي. هلأ بهيدي المرحلة النار بدها تكون كتير هادية أو بدها تكون مطفية مشان ما تاخد معنا استواء العجينة وما نكون إسا مسكرين عليها وتدوب الجبنة. فما بدنا هيدا الوقت يروح علينا، بدنا نشتغل بسرعة. يا تكون النار مطفية يا تكون النار كتير هادية. حضيف عليهم بيبروني قليتهم على جنب، منحطهم فوق الجبنة. وطبعا فيكم تحطوا خضار أو أي مكونات انتو بترغبوها. الاشياء اللي بدنا نحطها على البيتزا بتعود لرغبتكم طبعا. المهم هون العجينة نقدر نتمكن منها ونعملها بالمقلاية ونطبق كل النصائح يلي قلتها بشكل منيح. كمان نقطة مهمة، ما لازم الغطا يكوم عليه مي. كل ما نحس انه في مي تكوم على الغطا من فوق بدنا نشيل الغطا على السريع، نمسح المي، نرجع الغطا. ما بدنا المي ينزل على العجينة وينزعلنا اياها. وهلأ صارت جاهزة عنا، دابت الجبنة بالكامل وأطراف البيتزا عنا أخدوا لون أشقر، هيدا دليل استواء. تقريبا تاخد من 5 دقايق ل10 دقايق حسب قوة النار، بس أكيد ما بدنا النار قوية، بدنا النار تكون متوسطة. شايفين كيف متماسكة على بعضها؟ شايفين كيف ما أخدت معنا أبدا وقت، دغري صارت جاهزة معنا. هلأ حقطع قدامكم وحتشوفوا كيف قوامها، كيف أخدة قوام حلو من جوا، عن جد كتير مميزة. كيف كمان حتكون اخدة لون معنا من ورا، لون ذهبي كتير حلو وماسكة على بعضها بنفس الوقت. هالعجينة ان شاء الله كتير كتير حتعجبكم وحتعتمدوها لكل شي بدكم تعملوه بالمقلاية. كتير بتريح وكتير بتعطينا نتيجة حلوة. شايفين كيف استوت؟ الطريقة اللي عملناها انه ننشف العجينة بالاول كتير نجحت معنا وعطتنا قوام حلو. طلعوا هون على العجين من جوا انا وعم بفتح القطعة كيف العجين طالع معنا ممتاز، منه معجن ابدا ابدا، طالعة معنا العجينة عن جد ممتازة كأنها طالعة من الفرن. متماسكة على بعضها، فيها هيك قرشة خفيفة من برا أو من تحت بالأحرى بس تكون هيك متحمرة، طراوة من جوا، واللبن عطيها رفخة وطعمة جدا جدا رائعة. بس جربوها حتعرفوا شو قصدي، يعني ما حتقدروا تقاوموا انكم تاكلوها دغري كلياتها لأنه عن جد كتير لذيذة. كتير عم حاول ورجيكن قديش ماسكة على بعضها، قديش متحمرة مستوية منا معجنة رافخة، يعني كلياته كل شي بدنا اياه بالبيتزا موجود فيها. والأحلى من هيك ما بتاخد معنا أبدا وقت، ما بتاخد معنا أبدا تعب، وكتير سهلة وسريعة وبتبيض الوجه. اللبن بهذه الوصفة فعلا تفوق على الحليب، كتير خلى العجينة تطلع مميزة أكتر بس حطيت فيها اللبن بدال الحليب. كتير خلى قوامها مسك على بعض أكتر، هيك فيها علكة، فيها رفخة، فيها هيك طعم كتير مميز أكتر من ما كان فيها الحليب من قبل. عم حاول قد ما فيني افتح القطع قدامكم وورجيكم كيف هيك من جوا. شايفين كيف هيدا الشكل اللي نحنا بدنا اياه، ما بدنا اياها معجنة، بدنا اياها هيك العجينة شكلها حلو ومتحمرة بنفس الوقت.
واخر بيتزا التالتة عملتها هيك من دون اي خضار، من دون بيبروني، يعني هيك دغري سريعة، بس بالجبنة بصلصة البيتزا وشوية اوريغانو على الوجه، بنفس الطريقة اللي عملناها من قبل. بدنا الأطراف تكون اخدة هيك لون أشقر حتى نعرف إنها استوت منيح عنا، إنها أخدت استواء بالكامل. ما بدنا النار تكون كتير قوية، لأنه إذا قوينا النار حتاخد لون بهيدا الشكل بس ما حتكون مستوية من جوا. بدنا النار تكون وسط، مع الالتزام بإنه نحط الغطا عليها حتى تستوي بالكامل. كل قطعة بدي ورجيكن اياها عم تكون احلى من التانية، عن جد نتيجة بتبيض الوجه وكتير حتعجبكن ان شاء الله. بعتقد كتير حكيت عن العجينة، بس عن جد كتير متحمسة انكم تجربوها، وكتير مبسوطة بالنتيجة اللي توصلت لها بهيدي العجينة. بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.